القصة صارت معي من فترة قريبة. كنت عازل ابن عمي اللي عندي على البيت. كانت ماما طبخت لنا محشي. كنا قاعدين عم ناكل مبسوطين. ما في شيء ورواق. كنا عم نضحك. كان الوضع تمام. فجأة ابن عمي عصب. هيك طلعت الجامعة من راسه. أنا ليش أهلي واحد؟ إيه؟ ليش أهلي واحد؟ ليش أبي وأمي وأختي حتى أخوي الصغير واسلت من إيده؟ نشرب سطل المي وروح 25 لتر. ايه 25 لتر وعندي بحلق المي مقطوعة. هذا ابن عمي بيحمل دمي قطعي من المي خلاني انزل وجبامي وعبي. لا عاد قادر اشطف ولا عاد قادر اتحمل ولا عاد قادر اجري ولا اعمل اي شيء. هيك انبسطت هيك انبسطت شكيتك لواحد أحد. نحن بطبيعتنا الشعب السوري شعب عاطفي. الفكرة بتكون نحن بنتأثر دائما بشغلات بتكون هي عبارة عن موسيقى أو ضغوطات خارجية. في فكرة أنا كان من فحوى العرض إني أساويه، هو هذا سكتش صغير سويته أنا. الفكرة إنه نحن كيف نقدر نوثق الشيء اللي عم يصير عنا. نحن بنقدر إما نوثق نساويه بشكل مأساوي ونحط ضغوطات موسيقية ونساوي اللي بدنا إياه، ضغوطات موسيقية يعني بأي شيء ثاني. هو إنه ممكن نحن ننقل واقعنا اللي موجودين فيه نحن هلا عايشين فيه بسوريا للأجيال اللي بعدنا. يعني نحن فينا هلا نحن كشباب عم نشتغل بالعمل المجتمعي، نحن اللي عم نصيغ التاريخ الجديد. التاريخ اللي درسناه قبل نحن عم نساوي تاريخ جديد لنا. اما واحد من اثنين، يا اما نحن بنصيغه صح، يا اما بنصيغه خطا، يا اما بنصيغه سلبي، يا اما بنصيغه ايجابي. يا اما نحن ممكن ننقل الدمار اللي عم يصير والدم اللي عم يصير والقتل اللي عم يصير، يا اما نحن ممكن ننقل الشباب الموجودين معنا هون كيف عم تشتغل، كيف عم تعطي من قلبها، كيف كل حدا مننا بناشط مجتمعي وعم يشتغل كثير منيح. هلا في شيء حابب اضوي عليه اكثر، كيف نحن ممكن نقدر نوثق هذه الاشياء. في عنا سؤال مثلا، في عنا بعض المبادرات الناجحه اللي قدرت هي تسوق حالها مثل الباحثون السوريين. الباحثون السوريين كانت عباره عن مجموعه اشخاص اليوم صاروا بحدود 1,800,000 شخص سوري كلهم عم يشتغل الباحثين السوريين كلياتنا عم نستفيد منهم. الفائده منهم هو 1,800,000 شخص. مبادرة عين خيو هي مبادرة مبادرون عم تشتغل هلا ضمن العمل المجتمعي. هي مبادرة بتحكي عن هي بتلون الحيطان بنلون فيها ونرسم جداريات سلام بكل سوريا. قدرنا نوصل لكل سوريا وهلا بكل سوريا عم تطبق المبادرة وتواصلوا معنا اشخاص من الاردن رح ينفذوها، هن سوريين موجودين، وفي اشخاص من المانيا كمان شباب سوريين موجودين رح ينفذوا المبادرة كمان. الفكرة نحن قدرنا نسوق لها صح بالاعلى. كمان الصورة اللي بعدها. يلا على البسكليت هي كانت نتيجة شخصين أول ما بديوا قرروا بالشام اثنين شوان حبوا ينزلوا البسكليت للعامة شعب ويسووا مبادرة موجودة ضمن الشارع. قدروا يلا على البسكليت يخلوا أكثر من 3,000 شخص بالشام يقدر يركب بسكليت ويمشي عادي إن كان بنت أو شاب، ولغوا هذا الحاجز الموجود تبع إنه بنت تركب بسكليت أو شاب يركب بسكليت إنه هو عبارة عن شخص سيء أو شخص نحن بنشوفه بمجتمعنا شخص معه مصاري أو إنه عم يسوق بسكليت.
دبارة هي نتيجة شخصين طلعوا فيها، وكملوا فيها وصارت إلى الآن في عندهم متابعين أكثر من 5 ملايين شخص، وموجود الفولوينج تبعهم على الفيسبوك، وعندهم موقع وساووا لهم ابلكيشن، ساووا كيف موقع كيف السوريين يقدروا يتواصلوا معهم، وكيف يساووا كيف يوصل لكل حدا لبحث، هن يقدموا منح جامعيه، يقدموا قصص عن طريق شخصين، وصارت ل 5 ملايين شخص. في عندنا كمان نبرز اللي هي وصلت لكل سوريا، باشرت من مبادره شخصيه من دفتر لاكثر من حدا وصارت بكل سوريا. في عندنا اللي نحن هي حاضرتنا اليوم هي مبادرون، كمان من شخصين اكثر من 3000 شخص صار هو متابع، صار هو مستفيد من مبادرون. الفكره نحن فينا نوثق الشيء اللي بدنا اياه عن طريق الاعلام. الاعلام هو برايي كثير عالم انه هو السلطه الثالثه، وفي ناس بيقولوا السلطه الرابعه، انا برايي بشوفه هو السلطه الاولى اللي هو قادر يعمل اي شيء، اي تغيير، اي شيء. رامي من شوي كمان قدم وعرض ورجانا كيف نحن بالاعلام ممكن نعمل كثير اشياء. الفكره من هذا الشيء انه نحن كيف نقدر نوثق هذا الشيء اللي عم بيصير معنا هلا نحن بسوريا. اما نحن ممكن نوثقه بطريقه ايجابيه بدون ما نعمل اي ضغوطات موسيقيه او ضغوطات ثانيه، ونورجي انه نحن عباره عن قتل، دم، خراب، دمار. في ممكن نضوي على الاغاني، على الاطفال الموجوده، على الشباب اللي عم تشتغل مثلنا، على مبادرون، على الجمعيات الخيريه الثانيه اللي عم تشتغل. نحن بنقدر نصيغ الواقع اللي بدنا اياه بطريقتنا نحن صناع التاريخ القادم، خلونا نصيغه صح. شكرا كثير.